عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 927، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض العدل. رأينا بعض ما حدث من العباسيين في الحلقة السابقة. نتساءل بقى عن حال أولئك الناس الذين كانوا يأملون خيرا في النظام القادم اللي هي الدولة العباسية، وكانوا بيرفعوا لواء بقى المهدي المنتظر الذي سيحضر العدل بديلا عن الظلم. على فكرة يعني نقول بالمرة ان الجماعة الفقهاء المطالبين بالعدل طبعا هم انضموا لثورة محمد بن الأشعث، واللي قضى عليها الحجاج عام 84 في معركة دير الجماجم. دير الجماجم بسبب أهرامات الجماجم من القتلى، وكان معظم القتلى من الأسرى الثوار. وبعد كده ظهر واحد ابن سريج سنة 128، وده بقى رفع راية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، الحارس بن سريج، وثار في خراسان فقضت عليه الدولة الأموية وعلى حركته. وبعدين بقى الناس بقى اللي هم المسالمين اللي هم الحالمون بالعدل خاب أملهم بقى في الدولة الأموية، و يعني ما عادش مفيش فايدة، مش يقدروا يثوروا. هم ناس مسالمين ويتمنون العدل ولا يستطيعون أن يواجهوا الدولة حتى بالاعتراض، فابتدوا بقى يخشوا في موضوع الزهد بمثل ما كان عليه أجدادهم في أيام بقى التسلط البيزنطي والتسلط الفارسي. لكن جت بقى سطعت بين بقى يعني دموعهم آمال جديدة بقى بظهور بقى المهدي المنتظر وفي دولة جديدة جاية إلى آخره. وبعدين جت الدولة لقوها مصيبة أكتر من الدولة الأموية، فظهرت من أيام أبو جعفر المنصور اللي هو يعني المؤسس الحقيقي للدولة العباسية، ظهرت حركة اسمها حركة البكائين. ناس أصيبوا بالبكاء، وأصبح البكاء ده يعني الأوبسيشن بتاعه، يعني إن هو عشان خاطر لأن هو يعني تحمل كثير وكان عنده أمل كبير، فالأمل ده أحبط مرة واحدة، فلا يستطيع أنه يقف ضد الدولة العباسية ولا يستطيع أن يجهر بقوله بين أصدقائه، فابتدى بقى يخش في نوبات بكاء، وأصبح الدين بتاعه هو أن يبكي. وأول واحد ظهر كان واحد اسمه ابن أبجر، كان مات متوفى 150. يقول لك يوصف بأنه كان من البكائين، يعني إذا معنى كده أن البكائين كانوا ظهروا بقى في عهد أبو جعفر المنصور. ومنهم بقى من كان يبكي على أي سبب، وهذا قال له بخ يقعد يعيط، زي كهمس بن الحسن المتوفى 149. بيقول لك إيه الأستاذ كهمس؟ يقول لك أذنبت ذنبا فأنا أبكي عليه 40 سنة. إيه الذنب اللي عنده؟ يا ترى قتل مين؟ قال زارني أخ لي فاشتريت له سمكا بدانق، دانق يعني مليم أو سنت، فلما أكل قمت إلى حائط جارني فأخذت منه قطعة طين فغسل بها يده، فلما أكل بيقول عن يعني ضيفه، فأنا أبكي عليه من 40 سنة عشان خاطر ضيفه مسح إيده في الحائط بتاع جاره، فهو من ساعتها تحمل الوزر ده وعمال يكبدي بيعيط بنيابة. هنا بقى يعني احنا دخلنا في مرحلة الجنون. بعضهم كان يبكي بطول الليل على طول، زي هشام بن حسان متوفى 147. وبعدين الولية جارته قالت الراجل ده عمل ايه يا اخوان؟ اي ذنب عمل هذا ليظل ليله باكيا؟ بعضهم كان ظل يبكي لغايه لما عمي، زي الحسن بن يزيد متوفى 149، بكي حتى عمي وصام حتى صار كالعود الناشف. واحد تاني اسمه هشام ابن أبي عبد الله متوفى 153، أظلم بصره من طول البكاء. قيل عنه فكنت تراه يبصر إليك ولا يعرفك حتى تكلمه. والست عبيدة بنت أبي كلاب متوفى 163 ظلت تبكي 40 سنة حتى ذهب بصرها. وبعدين المشكلة بقى لأن طبعا اتخذوا البكاء دينا، فكانوا بقى بيبكوا جماعة، الناس بتصلي جماعة، دول بيقعدوا مع بعض ويبكوا مع بعض، يعني هيا بنا نبكي.
فقد كانوا يقيمون حفلات جماعية للبكاء. يحكي أشعث الحداني متوفى 151 أنهم ذهبوا إلى حبيب أبي محمد يسلمون عليه في الصباح، فأقاموا حفل بكاء، فما زالوا يبكون حتى صلاة الظهر، ثم صلوا الظهر وعادوا للبكاء حتى حضر صلاة العصر، وبعد صلاة العصر عادوا للبكاء حتى المغرب، ثم بعد صلاة المغرب، وبعدين بعد كده رجع كل منهم إلى داره بعد أن تواصوا مش على الحق والصبر، لا، تواصوا على الاستمرار في البكاء. أصبح البكاء شعيرة دينية. وبعدين يعني زي ما البكاء بقى ليه شعيرة دينية بيجتمعوا، برضه كانت في أماكن يقعدوا فيها مع بعض ويقعدوا يعيطوا. يعني بعضهم اتخذ من دار موطن البكاء تتشارك فيه أسرته بأفرادها ليل نهار، زي الحسن بن صالح الذي مات بعد عهد المنصور سنة 169، وقد كانت تشاركه في البكاء أمه وأخوه. وضيغم ابن مالك المتوفى 146، وكانت تشاركه أمه في البكاء ومعها أهل بيته. أولا يعني البكاء من خشية الله يعني من علامات التقوى، لكن التقوى تكون بينك وبين ربنا، مش تعملها بقى سيمة وقيمة وبتاع وشهرة إلى آخره. دول كانوا بيعملوا ده شهرة، ولازم بقى الناس تبص لهم هم بيبكوا، ويعني عشان كده وهم اصلا يعني من الناس المثقفين العوام، لكن بسبب شهرتهم بالبكاء ابتدى المؤرخين يكتبوا عنهم وذكروهم في التاريخ. التاريخ لا يذكر الا اسماء المشاهير، فدول اشتهروا بالبكاء، وبقى اهم شيء عندهم ان البكاء يكون واضح والناس تشوفه. فواحد بقى اعلن ان هو لن يضحك ابدا ليظل وفيا لبكاء زي بريم الورد الذي حلف الا يراه الله او الناس ضاحكا ابدا، وكانوا ياتون له بالوساده فيظل يبكي عليها حتى تبتل من دموعه، وكان لا ياكل الفاكهه ابدا ويكشف عن بطنه للناس فيرون فيها اثر الخضره لانه يكتفي بالبقول وما بياكلش لحمه يعني. وتوفى 153. واحد تاني اسمه رواد العجلي عاهد الله جل وعلا الا يضحك حتى يرى الله، وكان يقضي ليله يصرخ فياتي الناس يتلون اقطع عن اقوالي يصرخ بالليل وقد اصابه الاجهاد من طول البكاء حتى مات. اهم شيء ان الناس يصرخ والناس تيجي هو بيقول وهو بيصرخ. رباح القيسي متوفى 146 كانت له طريقه خاصه في ظهر بكائه، كان ياخذ بعض رفاقه حتى يروون عنه ما يفعل، ويقول هلم يا فلان حتى نبكي على قصر الساعات، ثم يذهب معهم إلى المقابر فيصرخ ويغشى عليه ويصحو ويبكي حاله، وهكذا إلى يعني لغاية لما الناس تسجل عليه وتصوروا فيديو. أبو عقبة الخواص متوفى 162 كان أحد مشاهير البكائين، وكان يأخذ بلحيته ويخاطب ربه قائلا قد كبرت فأعتقني. وكان يسير في الشارع وقد وضع على سرته خرقة وعلى رقبته خرقة ويأتي باكيا وشوقه إلى من يراني ولا أراه. يعني طب ماشي قدام الناس وعمل الزي ده أو الشكل ده عشان خاطر الناس تشوفه، ويصرخ ويقول الكلام ده عشان خاطر الناس تشوفه. عتبة الغلام ده عاش إلى أن خلافة المهدي العباسي ومات سنة 167، وكان يترصد مجلس الواعظ عبد الواحد بن زيد. عبد الواحد بن زيد كان مشهور، كان واعظ مشهور يجتمع عليه الناس، فالناس تقعد يروح لها صاحبنا ده عتبة الغلام في وسطهم، ويقعد بقى يصرخ ويبكي حتى يشوش على الناس فلا يفهمون كلام عبد الواحد. وعتبة ده عتبة الغلام ده كان له بيت يتعبد به ويبكي، فلما خرج إلى الشام أغفله وقال لأصحابه لا تفتحوه إلا أن يبلغكم موتي، ولما بلغهم موته فتحوا فوجد في قبر محفورا وغلا من حديد كانوا يعذبون، أو يعني فتحوا بقى ليه نفسه عامل لنفسه قبر وحاطط غل عشان خاطر الناس تيجي وتشوف والله ده كان طبعا هو كان ساعتها مشي راح الشام. زمع بن صالح متوفى 160 هجرية كان ضيفا ببيت ابن رشيد الشيباني، فقام الليل يصلي ويبكي حتى ايقظ اهل الدار، وعندما اقترب الفجر اخذ يهتف في الناس يدعوهم لقيام الليل وظل كذلك الفجر، يعني بكده ضمن ان يرى الجميع ما يفعل وان يروي قصته. سعيد بن السائب عاش لغايه لما ادرك خلافه الرشيد ومات سنه 171 هجريه، وقد وصفه انه لا تجف له دمعه قط،
دموعه جارية أبدا، إن صلى بكى، وإن جلس بكى، وإن عاتبه أحد بكى. وكان يحلو له البكاء في حضور الناس، خصوصا في مجلس سفيان الثوري كبير الزهاد. وسفيان قال له حق له أن يبكي، خلوه يعيط يا ناس. كان في من ضمن البكائين 2 إخوات، وكانوا في منتهى الوسامة، عطاء بن يسار وسليمان بن يسار. راعي حج المديح، هنقول القصة دي بتاعي عشان نختم الحلقة الغم دي بابتسامة يعني. خرج عطاء بن يسار وأخوه سليمان بن يسار حاجين إلى المدينة، ومعهما أصحاب لهما، حتى إذا كانوا بالأبواء نزلوا منزلا. فانطلق سليمان وأصحابه لبعض حاجتهم، وبقي عطاء قائما في البيت يصلي. فدخلت عليه امرأة من الأعراب جميلة، فلما رآها عطاء ظن أن لها حاجة، فأوجز في صلاته، ثم قال: ألك حاجة؟ أنت عايزة حاجة يا أختي؟ قالت: نعم. قال لها: ما هي؟ قالت: قم فأصب مني فإني قد ودقت. يعني قوم ونام معايا فإني قد ودقت، يعني اشتقت لممارسة الجنس يعني. ولا بعل لي، ومش متجوزة يعني، الولية تعبانة خالص، وراحت للأستاذ عطاء عشان خاطر يظبطها يعني بالتعبير المصري. فطبعا قال له: إليك عني، لا تحرقيني ونفسك بالنار. فجعلت تراوده وهو يأبى. ففي الآخر بقى راح داخل بقى في المهنة بتاعته العيط، فجعل يبكي ويقول: ويحك إلي عني، واشتد بكاؤه. فلما نظر المرأة إليه وما آخرون بكاء والجزع، بكت المرأة لبكائه. وبعدين هي بيبكي وهي بتبكي، إذ جاء سليمان بقى أخوه معاه الناس اللي معاه، فلما بصوا لقوا أخوه عطاء بيبكي والست بتبكي، فراحوا قاعدين هم كمان الناس، سليمان والناس قعدوا يبكوا جنبيهم. فالولية بقى استعجبت إيه الموضوع، فكل ما حد يجي يقعد ويعيطوا. وبعدين الولية راحت قالت: إيه الكلام الفارغ؟ ادفعوا عليكم، راح سببه ماشي. كانت فيهم مقلب. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم العطاء القرآني، وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.